السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير. عبد الرحمن حميم، فيديو جديد وحوايج. المهم اليوم نحاول نشرح لكم كيفاش كنإديتي التصاور ديالي بالتليفون. بزاف الناس اش كيوصلوا كيفاش تإديتي التصاور اللي كتحط في انستغرام، ديال سيريز، بعض المرات ادوب لايت روم، والاغلبيه ديال الوقت سناب سيد في التليفون ديالي. الوغ اليوم نحاول نشرح لكم في التليفون كيفاش كنإديتي التصاور، ونوريكم شنو كندير اكزاكتومون باش تخرج لي واحد الريزلتا لي زوينه. نتلاقاو في التليفون. السلام عليكم. المهم اليوم نحاول نشرح لكم كيفاش كنخدمو بسناب سيد. اول حاجه ملي كنبغيو ندخلو كنورقو على هاد الايكون اللي مكتوبه فيها سناب سيد، كندخلو لها. هنا كيقول لك تاب anywhere to open a photo، يعني يوريك فين ما بغيتو غادي باش تفتح شي تصويره. فاش كنوركو كيطلعوا لينا منين بغينا ناخدو التصويره، واش من الجاليري، من الفوتو، من درايف، ريسنت، وهادشي كامل. كتختار شي وحده من هنا الا كنتي باغي تختار شي حاجه. سينو الا كنتي باغي تدخل من الجاليري كتمشي للجاليري، كتدخل اش من دوسيي فيه داكشي. المهم انا نمشي للكاميرا، داكشي اللي مصور بهاد التليفون نيت. سو شوفوا شي حاجه من هادشي. مثلا ناخد هادي. فاش كنبغي ندخلها ديريكت لابليكاسيون كنمشي لشير، ومن شير كنختار سناب سيد، كطلع لي التصويره ديريكت. هنا كاينين واحد الفلترز اللي ديجا واجدين، تقدر تاخد منهم اللي بغيتي. كاين بورتري، كاين سموث، كاين البوب، كاين اكسنتويت، كاين الفيدد جلو، كاين مورنينغ، كاين برايت، فاين ارت، بوش ستركتور، وسيلوات. anyways احنا غادي نرجعوا للاصليه وكنوريكم على هاد. كنمشيو لتولز وكنمشيو ل HDR سكيب، كنوريكم عليها. وهنا كتختار اللي بغيتي من هاد المثلث اللي حدا هاد اللعيبات. كتختار واش نيتشر ولا بيبل، فاين، سترونغ. بويسكو هادي تقريبا لاندسكيب وفيها نيتشر، يعني نختارو نيتشر. في الفلتر سترينث تقدر تزيد فيه، في القوه ديال الفلتر تقدر تزيد فيها وتقدر تنقص منها. ما غاديش نزيدو فيها بزاف، نخليوها في هنا بدات كتبان غريني، بداو كيبان واحد لي غران في السما الفوق. الوغ نرجعوها شويه نخليوها 32. من بعد نمشيو للتولز عاوتاني ونمشيو لتونال كونتراست، نختاروها. وهنا كما شفتوها هي هنا زادت لنا في الهاي تونز، عندنا ولات عندنا بليس 30، في الميد تونز بليس 50، في اللو تونز بليس 30. الوغ حنا كنديرو اللي بغينا. هنا تقدر تزيد فيها عاوتاني حتى ل100 وتقدر تنقص. فمثلا هنا نخليوها 50. في الميد تونز شفتو هي شنو كدير، ها هي دابا 97، وهاي ملي كنقص منها. الوغ نقصو منها واحد شويه ونخليوها في 24. في اللو تونز نخليوها في 24 عاوتاني. نرجعو للهاي تونز نخليوها حتى هي هاكا. دابا نمشيو عاوتاني للتولز ونختارو ديتيلز. الديتيلز هنايا الا زدنا في الديتيلز بزاف غتبان التصويره غريني بزاف، حيت لي ديتاي كيوليو معاهم دوك لي كرام بزاف. الوغ كل ما نقصنا شويه كينقصو دوك لي كران اللي كاينين، وكتولي التصويره سموث. نخليوها تقريبا
ناقص 50 بويسكو ما عندناش دي ديطاي الكبار وباغينهم ضروري، وكنختارو هاد اللعيبة. من بعد نمشيو لتولز ونمشيو لتون ايميج. هنا عندك بزاف د اللعيبات، عندك البرايتنس الا وركتي وطلعتي، الا وركتي بقيتي موراك وطلعتي كيطلعوا لك هادو، ولا الا وركتي على هاد اللعيبات كاين ديك العلامه اللي بحال في وحداها واحد العلامه فيها واحد 3 الخطوط، هذيك الا وركنا عليها غيطلعوا لينا هادو. فاش كيطلعوا لنا هادو عندنا البرايتنس، عندنا الكونتراست، ساتوريشن، لومبيونس، هايلايت، شادوز والوورمث. في البرايتنس الا زدنا بزاف هانتو واش كيبان لينا، ولكن الا نقصنا هانتو واش كيبان لينا. الوغ نحاول ديما نخليوها البرايتنس في الزيرو على حسب التصوير اللي عندك بيان سور. هنا في الكونتراست شوفوا الالوان كيفاش كيتبدلوا، الالوان كيوليو باينين بزاف. الوغ بويسكو عندنا دي كولور لي زوينين يعني نقدروا نزيدو فيهم واحد شويه، نخليوها مثلا بلس 50 ولا بلس 51 بحال ساتوراسيون. ها الساتوراسيون شنو كدير؟ الوغ الساتوراسيون بليسكو كتعطينا واحد ليفي زوين، الوغ نزيدوها شويه نخليوها في 35. في لومبيونس حتى هي كتزيد لينا في لي كولور. شوفوا اللون ديال الرمله لتحت، وشوف اللون ديال السما الزروقيه كتزيد كتنصاح بزاف. الوغ التصويره كتولي فيفيد. نخليوها هاكا بليس 35. الهايلايت داكشي اللي كيكون فيه واحد اللون بيض كتزيد في الهايلايت ديالو الوغ كيولي بيض كثر. شوفوا كيفاش الرمله كتبدل، شوفوا كيفاش دوك الكلاودز كيتبدلوا. الوغ الا نقصنا كل ما نقصنا كتكون مزيان وكيبانوا لنا لي ديتاي ديال السما. الوغ ديما في السما ملي كيكون عندك الهايلايت كل ما نقصتي كثر كل ما غيبانوا لي ديتاي، ولكن الا نقصنا بزاف غادا تخيب التصويره ما غاديش تبقى كيف ما بغينا. الوغ نخليوها مثلا في هاد موان 4. شادو يعني الظل. هنا الظل هو داك واحد الظل اللي كيكون خفيف، الوغ هادي كتبدلي كتحكم فيه كيف ما بغيتي. بحال دابا الا شفنا داك الكرسي، شوفوا الا زدنا في سميتو ديال الشادو ما غاديش يبقى داك سميتو، ما غاديش يبقى داك الظل بزاف وداك اللون الكحل، ولكن الا زيدنا عاوتاني غادي يبان لنا داك الكرسي اللي جالسه فيه ديك المراه كيولي في الكحل. وحتى في السما غادي تلاحظوا هادشي وفي بزاف البلايص. الوغ على حسب نتوما اش بان لكم. انا كيبان لي ان الشادو نخليه تقريبا هنا. في الوورمت هنا زعما التصويره واش بغيتها تبان وورم يعني دافئه ولا بارده كولد. يعني انت كتختار اللي بغيتي. الوورمت كتكون حسن وتقريبا نفس هاد ليفي كاين في الوايت بالانس. كيف ما كتشوفوا نخليوها مثلا في بلس 17 عطات واحد ليفي زوين، لي كولور ولاو زوينين. الا مشينا للتولز ومشينا للوايت بالانس، الا جرينا هادي لهاد الجنب وجرينا هادي لهاد الجنب ورجعناهم للزيرو، شفتوا دوك لي زيفي اللي عطاو، شفتوا ليفي اللي عطا هنا وشفتوا ليفي اللي عطا هنا. نفس الشيء هنا غادي نخرجوا، ما غاديش نسيفيو داك اللعيبات، غنمشيو عاوتاني للتولز وغنمشيو للتون ايميج وغنمشيو نهبطوا للوورمت. نفس الشيء اللي عطانا تقريبا الوايت بالانس ليه وعطانا في الكولد لهيه تقريبا نفس الريزولطا. هانتو هنا وهانتو هنا. الوغ نخليوها نخرجوا باش يبقى نفس داكشي اللي كان. الوغ الا بغينا نشوفوا التصويره كيف كانت والتصويره كيف ولات، كنمشيو نوركو على هذيك حدا هاد اللعيبه ديال شير. كاينه ضن حدا هذيك العلامه ديال شير وكاينه واحد اللعيبه اخرى ها هي كتورك عليها كيطلعوا لك هنا هاد اللعيبات. الوغ نتا شنو كتختار؟ كتختار فيو اديت. كيطلعوا لك داكشي اللي درتي كامل.
إلا مشينا لTune Image هي التصويرة لي عندنا دابا، مشينا للأوريجينال، شوفو الأوريجينال كي كانت وشوفو الريزولطا لي خرجات لينا لابليكاسيون كيف ولات، وهنا كيبانلك الريزولطا والقوة ديال هاد لابليكاسيون. نختارو مثلا هاد التصويرة ولا هادي، anyways بحال نختارو هادي، نديرو شير ونمشيو لسناب سيد. تقدر تختار عاوتاني شي فيلتر من هنا، كيف ديما نمشيو للتولز ديريكت، نمشيو لهاي دايناميك رانج سكيب اللي هي HDR سكيب. كيف ما كتشوفو زادت الإفي ولكن زادت بزاف ولاو لي كغان كيبانو شوية الفوق، ألوغ نحاولو نقصو من داكشي، نخليوها مثلا في 30. نختارو داك السهم ديك الإيكون لي لتحت في اليمين، ودابا نمشيو للتونال كونتراست، نزيدو شوية في الهاي تونز، نزيدو شوية في الميد تونز، الميد تونز داك نزيدو شوية في الميد تونز، اللو تونز تا هما، بون نخليو هادشي بحال هكا. ودابا نمشيو للتولز ونمشيو للتون ايميج الاولى كاع. دابا هانتو شوفو البرايتنس كيفاش كتولي، ولكن حنا مبغيناش تولي بحال هكا، الوغ نقصو من البرايتنس نخليوها في 0 مثلا. نمشيو للكونتراست، الكونتراست شنو كيعطينا، الوغ الا خليناه في 0 يكون حسن. الا مشينا للساتوريشن غتزيدنا شوية في الكولور كيف ما كتشوفو، لي كولور بانو شوية، الوغ نخليوها في 51. ونمشيو للامبيونس لي هي كتزيد شوية في الكولور. كيف ما كتشوفو التصويرة كتولي فيفيد و باينة، الوغ نخليوها حتى هي في 20. الهايلايت، هانتوما الهايلايت شنو كدير، وإلا نقصنا منو شنو كدير، الوغ هنا كتبان ماشي ناتوريل، وهنا عاوتاني كتبان معيقة، الوغ كنخليوها مثلا هاكا. ونمشيو للشادو من الأحسن نخليوه هاكا باش يبان شوية داك الكولور ديال داك الكاس ديال اتاي، وتبان حتى الشمس وداكشي. الوارمت نزيدو فيها واحد شوية باش تزيدنا واحد الوارمت، سيرتو مع كاين الغروب، الوغ داك الوارمت غادي يتزاد مع داك اللون ديال الغروب يعطينا واحد اللون لي زوين. التصويرة كيف ما كتشوفو راه تصويرة عادية بزاف، المهم غير حاولنا نقادوها شوية. الوغ اما الا كنتي ديجا نتا مصورها ومكادريها ومقادها راه غتجي حسن بزاف. الوغ ملي سالينا هادشي نديرو عاوتاني نوركو على ديك اللعبة لي لتحت كاع. وها هي التصويرة ديالنا. الا بغينا نشوفو التصويرة نمشيو لداك السهم لي كاين الفوق اللي كيبان بحال كيرجع، نوركو عليه ونوركو على فيو إيديت، يعني شوف التعديلات. إلا هاد التون ايميج هي الأخرى، tonal contrast هي ديك اللي درنا، و HDR الهاي دايناميك رانج سكيب والأوريجينال. نمشيو للأوريجينال ونشوفو التون ايميج، شوفو الفرق ما بين الأولى والأخرى. ملي كتشوف التصويرة هاكا كتبقى تشوف فيها، وملي كتكون كتعدل عليها مكيبانش لك شي تعديل، ولكن ملي كترجع للأوريجينال كيبانلك واحد التعديل لي كبير بزاف. لي ديتاي شوفو الكاس كيفاش كان، شوفو دابا اللون ديالو، شوفو الرملة لي حدا ما بين الكيسان كيفاش كانت، ودابا لي ديتاي لي ولاو كيبانو. دوك الأشعة لي هابطين مكانوش كيبانو بزاف، شوفو دابا كيفاش ولاو كيبانو. اللون ديال الغروب واللون ديال الشمس وهي هابطة، داك اللون لي كيكون في العشية، اللون ديال الزيت. المهم ولات عندنا تصويرة زوينة، وتصويرة لي تقدر تشوفها وتعجبك.
وكيف ما قلت لكم هذه زعما ما مصوراش ما مكادرياش ما زعما ما مخدش عليها واحد ليفور ولا شي حاجة باش دارت. إلا كان ماخد واحد ليفور غادي تعطينا تصويرة حسن بزاف. ملي كنساليو كنديرو done وكيبدا يتونجيستريو هادوك الإيديتس لي درنا. المهم كان هذا هو الفيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا. تهلاو لي فراسكم ونتلاقاو الفيديو الجاي. بيس.